في تلك الموارد لازم نقول للعصمة أنه كان مورد أهم، يعني كراهة أكو في نفس الوقت، جهة أهم أكو لتلك الجهة الأهم. رواية أكو عن المعصوم عليه السلام أنه أخر صلاة المغرب إلى أن ذهب الشفق، كان يناقش الإمام الرضا سلام الله عليه. رواية أكو الإمام أكل الجوز، وهذا مكروه. فما ورد عن المعصومين عليهم السلام بالنسبة لهم عملهم المكروه، إذا الرواية مسلمة يحمل على أنه مزاحم أهم كان في البين.